يا ربي يا ربي يا ربي. قيصر، شبيك تتقذرف؟ ما هو لاباس؟ قريبي يا حما، قريبي في حال. لطف على صاحبي، لطف على صاحبي. تحب تبرع يا صاحبي؟ شدة ودواء جبته وراس ميمتي لا يغلى عليك. شنو هو حما، حتى دواء باش تبقى تولي؟ يا سي صلي على النبي، تحب نقول لك عينيك يا ودي الدواء ابرة ساعة بعد تو نحكيو. شنو هو هذا؟ شو اسمه؟ Colle de pneu، هذاك معروف نكمل. يا حما شنو هو تصوير tête de mort هذا؟ يا ودي انا هذاك Tête du Nord، اسم المعمل Tête du Nord، فهمتني؟ شمال. شو؟ كاتبين poison؟ يا ودي poison énergétique، يعطيك طاقة، فهمتني؟ تبرة وتصحصح، فهمت كيف؟ شنو هي كاتبين احذر بالكبير؟ غر على احضر، تو خوفتك تحضر انت كما احضر مي قالوا يا سوزان، خوفتك هذه غناية اخرى هذيك. يا حما، ها؟ شوش كاتبين من داخل؟ مايدين؟ مايدين يداهم للبركة، معناها ياخذوا العباد الدواء ويشربوه وينقصوا بلا أسئلة، فيسع خوذ امشي. باقي قداش نشرب من كعبة يا حما؟ اشرب 3 كعبات كل درجين pendant 8 semaines. نزل بروحك، امشي. امشي بالماء راهو، امشي. صحيح صحيح. زعما نبرة يا حما؟ يا ودي تروى ميل ميل الكعبة. صحيح. فوق اقشع راسك اقشع. صحيح هكاك. لطف على صاحبي، ان شاء الله طابر. هاي هاي نوصل ومية ونجي انا. اهلا، مرحبا بك، عايشك سيد العون. ها؟ بطاقة تعريف، bien sûr bien sûr. لحظة نحل boîte à gants. تفضل. اي هذوكم زوز موجودين غادي. فيزيتا خالصة هايك معلقة. عايشك عايشك. ديكا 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 rond-point. Salut. اهلا سيرين، اهلا. لاباس قيصورنا؟ Grippé شوي، grippé. عليك قيصون. قيصون؟ عايشك عايشك، ربي يفضلك، عايشك. انت تعرف ليه انت كي تمرض قيصون قلبي من داخل يتقطع. عايشك عايشك يا سرونتي، ربي يفضلك. نحبك قيصون. حتى أنا نحبك يا سيرين يا غالية. حما اش تعمل هوني؟ شمك فيا حبي، هاي نعملوا الدورة. هاي سنتورك دودان. سامحني سامحني عزيزتي. أما ما تجريش، أما قيس ما يجريش، قيس نخاف، قيس نخاف، قيس نخاف، قيس. تصورت كل شيء كان هذا. انت صار يعني بين واسي فيه يا بنتي. واسي فيه قلبي يا سيرين، ماك فاهمة حتى شيء راك. بعد اللي ريته ما فاهمة شيء وسمعت بوذنيا. تعمل حتى شيء باش نفسر لك. Voilà هاي هاي سيدي، هاي تريكي بيكي بيكي بو يا بيكا بو زرقة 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 توريكي بو، واحنا زوز قاعدين في قهوة ونقولوا زرقة. حاكم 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 حاكم. تشتكي في وجهي. السلام عليكم. يا اختي خذي بلاصة في الوسط يميني. السلام عليكم. طالعين والله، طالعين مصايف. مصايف ولد عمتي وبنت خالتي. Étudiant en pharmacie. تعمل كعبة؟ يرحم والديك، ميرسي، عايش خويا، عايشك، bye bye. والله جابها ماكينة القهوة يا حما. هاي العالمية حطها فوق التلفزة، ما تجيش قهوة وتلفزة مع بعضهم. لا وين لنا؟ يحلبوا لنا ايش تعمل يا ولد؟ ايش تعمل؟ نعرف sport نحي في الكرش. هاي بنين هذايا بلوزة. هاي بلوزة. شكون اللي جا دق الباب قبل؟ لا لا، واحد يلوج على شنو خبز بالدرا شنو بيت هذاك شنو، قلت له لا راه كل شيء ناخذوه حاضر نحن. ماكش خارج قيصونا؟ لا لا مانيش خارج. ما عندك حتى قضية؟ حتى قضية؟ ما عندي حتى قضية، باش نقعد في الدار اليوم. اسمعني قيصون، انت خويا ما نخبيش عليك، انا ما جاتني سيرين قبلك. سيرين؟ شبيه سيرين؟ ايه جاتني سيرين، طفلة فادة على ما نحكيلكش، لهنا طفلة على الاخر، قالقة، قالت لي اسمعني راني باش نترشق، قلت لها برا نمشي القهوة الفلانية، كلمي روحك بالكش نقطع عليك، انا fin de compte مش خلطت عليها، عندي ما نعمل. انت تخلط عليها ومنك من هنا تحكي معاها وتجيب البحث جملة، فهمت؟ ومن بعد خويا منك تكلميها ومنك تكلمها، فهمت؟ واضح؟ يدي باهي باهي، المهم وين القهوة هذه وين؟ قصدك وين بالضبط؟ اي وين؟ باه نفسر لك. باب الخضرة، مفتاح سعد الله، باب سعدو، مفتاح سعد الله، منار ان، نصر ان، لغدو. ايه نصر ان، اسر هذيك كلمني نقول لك وين بالضبط. مانيش مدخل باب الخضرة. خارج كيفاه؟ انت باب الخضرة كلمني يا عديلة تكسيت وانا نعطو انا وين بالضبط. المهم حاجة برك، هالمراول وكل الحكايات تمشي للمستوى تلبس معاها خويا زيز كور، تمشي للطفله قرفن مليح باش تشم تقول قايس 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 قايس. هاي انقشع ايش خويا؟ خيانة راك خو راك. يلا يلا قد كل قرف ولازمني نتكتك. سيرين حمى يا معلم، شقولك في اللوك انت؟ يهبل. بعثت لك demande فيسبوك راك ما جاوبتينيش. جي قبلتك شنو؟ مش مشكل، هاي هذايا قهوتك هكا bien سيرين. بزايد موس 4 سكر sans sucre، OK؟ معلم معلم. نمشي نشوف اللي وراك هذايا مهبط اكسبريس من الصباح وهو صاحبته يكذب عليه. من الأربعة. OK؟ مريكل. بوزو سراجور. خويا الغالي تخلصنا معلم من الصباح لهنا. شنيا لي؟ بري روحي بري بري بري، كل يوم جايبه طفل للقهوة نقل ريفي. خويا الغالي كسبها هبط لك jus اليوم قطوس، تخلصنا في ال jus. بر بوربوا مش لازم مش لازم. مرحبا يا خويا مرحبا، تفضل تفضل تفضل، ابعد ابعد. مرحبا يا خويا تفضل، مرحبا مرحبا مرحبا، تفضل مرحبا بكم. خويا الغالي مرحبا مرحبا من غادي مش منا. تفضلوا تفضلوا مرحبا. Oui oui oui، سامحوني سامحوني، الكليونات اللي قبلكم خلاوهم وما خلاوش pourboire. Donc فهموا رواحكم حاجة هكا. نجيب لكم حاجة؟ قهوة هذه؟ هذه لا حانوت عجال هذا يا خويا. هاي باهي. عندكم برشا حليله؟ لا لا، عندنا 2 jours. 2 jours هكا؟ اي عملنا rénovation. اي باهي، يعطيك الصحة، باهي برشا. حاجة حلوة ياسر زاد. خويا شنو نجيب لكم خويا؟ ما عرفتنيش انا شكون؟ لا لا. اي باهي، طاير ياسر انا في القهوة. لحظة برك اخويا، سامحني. جراندايزر فهم عليك. العنب برشا، انطلق. تبيع في العنب زاده؟ نعم. تبيع في العنب زاده؟ لا لا. عندك رخصة للمحل؟ رخصة للمحل عليه؟ عندك رخصة ولا ما عندكش؟ ما عنديش رخصة. بالله؟ وين؟ شكون مولاي المحل هنا؟ لا مش انا، هاو شي هاو، سبحان الله سبحان الله. شدك هيك 4 سنين ما نخلصش انا، سي ما سيص ليه عليه، حسبي الله ونعم الوكيل. ملا نهار اليوم تعدى عليا. ça va لاباس، المهم سلكت، جات باللطف. هلا خالتي حبيبه. ولا قيسون. يرحم والديك، يرحم والديك يا عم الناصر، كي ما جيتش انت راني تو في الحبس. شبيك قيسون لاباس ولدي؟ شنو لاباس؟ كله منك ولدك حما. شبيه حما ولدي؟ صليوا على النبي، ما صار شيء. انا سي الناصر. يا ولدي بلاك ايش داخلك انت؟ يعجبكش سي الناصر؟ بيه يقعد يا سي يقعد. شو كيفاش يدبر لي في عوينات ونفشخو توا؟ يا خوتي عمي تسيب علينا، سيب علينا. السلام عليكم. السلام. اهلا عم الناصر. اهلا. شنو احوالك؟ خالتي. واه. ça va. اسمعني يا قيس، الراجل راهو كلمني على الكرا وقال لك اليوم ما خرجلش، شحال نعمل له؟ يمني نمشي نجيب الفلوس انا، الفلوس اللي عندي الكل خلصت بهم الخطايا. صحيح خلصهم الكل. شحال نعمل انا تو؟ قيسون هكا توا تخمم في الكرا وحبحوب موجودة، ثم حتى مشكل يا ولدي ما بيناتناش وخيين راهو يعجبكش. هاي هام فلوس الكرا، ريقل امورك. شد باهي. هاي في الامان يا جماعة. هاي ياسر ناس ملاح. هيا يا سيدي نخليكم، والله انا تعبت نحب ندخل نقايل. ها؟ شنو هذاك؟ دبشي. شنو؟ ناوية تسكن بحذانا؟ يعجبكش؟ راك انت تسكن بحذايا مش انا مش نسكن بحذاك. شو العبيد يا خويا؟ اتقي الشر من احسنت اليه. يعجبكش؟ شكون دفعوا الكريه؟ قيس شكون هي الغزالة؟ نخاف قيس. شد 4 سنين مانيش خالص نخدم معاك.